هعمل معاكم النهارده كوسه بلبن. بصوا احنا معانا كوسه وهقورها كده اهو. معايا ايه كمان؟ معايا لحمه مفرومه، معايا بصل مفروم، بقدونس مفروم، بهارات لحمه، تفريغ الكوسه ده خلوه هنستعمله. معانا 3 معالق صلصه ومرقه فراخ، معايا كمان عصير طماطم، بهارات او السبع بهارات او بهارات لحمه، ملح وفلفل اسود، وللتقديم معايا زبادي يوناني، وهقول لكم هنا يوناني ليه، ومعايا لوز محمص وبقدونس. اول حاجه هناخد معلقتين زيت زيتون مش اكتر، وانتوا بتعايروا زيت الزيتون لو انتوا لسه مش واثقين من معايره عينيكم، يعني انتوا تقدروا تقدروا بعينيكم، هتعملوا زي ما انا بعمل كده. معلقه اتنين اهو، وهنزل فيه عليهم بالبصل. طيب بالبصل هنزل كمان بالتفريغ بتاع الكوسة، عايزين تقطعوه شوية قطعوه، عايزين تحطوه زي ما هو تمام، وهبتدي اقلب. بصوا بقى احنا شوحنا البصل وشوحنا الحشوة بتاعة الكوسة معاه، وبعدين هننزل عليه باللحمة. انا هنا بعمل ايه؟ بعمل الخلطة اللي هحشي بيها الكوسة بتاعتي. خلاص؟ طيب وابتدي اتبل، معايا بهارات ورشة ملح ورشة فلفل. بصوا انا ايه، ودي بتتشوح كده، هنزل بالصلصة. انا هدفي ان الحاجات دي كلها بس ايه تدخل في السوى، انا هدخلها الفرن عشان عايزه الكوسه دي تستوي حلو. وبعدين ايه، تعالوا بقى انا معايا بايركس. البايركس ده هعمل فيه ايه؟ هحط فيه القعر بتاعه او في البيس بتاعه من تحت شويه عصير طماطم، ولو عايزين تزودوا شويه شوربه تقدروا. عصير الطماطم لازم يتقلب كويس، انا بحب بصراحه استعمل عصير طماطم فريش. الطماطم من الحاجات المغذيه جدا اللي ممكن تدخلوها في نظامكم وانتوا بتحاولوا تبقوا ايه صحيين شويه. اهو انا مش هزود لان انا عايزه احط شويه كمان فوق الكوسه. هبتدي اخد الكوسه بتاعتي وارصها كده اهي. طيب انا عملت ايه؟ عصقت اللحمه، شويه لحمه مفرومه، وطبعا هنا افضل اللحمه المفرومه بتاعتي تبقى قليله الدهون. على فكره اللي بتتباع عند الجزار عادي بتبقى 20% دهون، ودي مناسبه لما نيجي نعمل كفته، لما نيجي نعمل برجر، لكن اللحمه اللي انا بستعملها وانا بحاول اخس بحاول تبقى دهون اقل من ال 20%. انا هحط شويه ايه بقدونس هنا كده. بصوا بقى كده اهو. انتوا لو خدتوا بالكم انا ما قفلتش البوتاجاز، انا نقلتها من على العين. ليه؟ لان الحشوه دي كتيره على كميه الكوسه دي. انا هقول لكم ان انا هدخل صينيه الكوسه دي الفرن